والله ما مصدق، رونالدو عم بيتم اختياره بين اسوأ تشكيل بكأس العالم بدور مجموعات. طلع شوف، اذا منك مصدق شوف بعينك، شوف بعينك، اقرا لقلك، واذا بتعرف انجليزي انا بترجم لك. كريستيانو رونالدو بين اسوأ تشكيل بكأس العالم بدور مجموعات، هيدي من صحيفة Sports People العالمية. حتى ال Daily Star ايضا نشرتها، حتى ال Mirror كمان ايضا نشرتها، وحتى ال Sun كمان ايضا نشرتها. شو هلا ما حدا يجي يقول لي والله بلا عم ياخذ رونالدو، انا عم بنقل لكم اخبار. طلع قدامك، طلع بالشاشة، شوف وين ما بتنزل بتنزل دموع حمدون. شوف بس اقسم بالله والله العظيم ظلم يا اخي. رونالدو اخر كاس عالم له، اخر كاس عالم له بتحطوه باسوأ تشكيله مع هيدي اللعيبة. يا اخي قد ما حكيتوا على المنتخب القطري، قد المنتخب القطري كان سيء جدا، حطيتوه قدام ثلاث ارباع لعيبة قطر، ورونالدو اسم كبير قد ما كان بتحطوه بهيدي التشكيلة. شوفوا لي حد مين حاطينه بس، شوفوا لي حد مين حاطينه بس، قدام علي وقدام ملكي وقدام بودياف وقدام برشام. ولكن الكندي جايب تقييم اكثر من رونالدو. لك عم يحارب على رونالدو، بدكم تدمروا نفسيته باخر مسيرته الكروية. لا هيك ما بصير بالمرة، هيك ما بصير بالمرة. اعطوني رقم الفيفا، وينه وينه؟ هيدي اللي عم يصير مع رونالدو ما لازم نسكت له بالمرة. يلا رد. كريستيانو هل تسمعني؟ Hello كريستيانو هل تسمعني؟ لم يعد يجيب كريستيانو. والله راح فيها زلمة.